فجر عزيزتي، واحد منهم عطاك برصاصة للدماغ 7 جويلية 2007. علمنا يا الملاجئ واش تكون؟ Je suis journaliste. Ah, شوف cette poussière maudite jaune. Un paysan qui a retrouvé ses terres à plusieurs reprises dans cet état. صح حاب نعرف انا علاش التراب هذا طيح في الجهة تاعكم. هنايا تحت اللعنة علينا هنايا. وين تبحرت هاد les dernières semaines؟ Pris par le travail. لازم تتزوج. كل شيء بالمكتوب يا وليدي. ارواح ارواح. هي تعرفك. من جيتي فجر؟ وحشتك. ويش بعمل بلي انتيا؟ بلا شكون حبيت؟ فجر لازم نهضر معاك. Mon frère m'a appelé. بصح قولي خوك راه مات الله يرحمه. خويا ما ماتش، هذه معجزه دارها ربي. Tu peux me regarder. الحمد لله يما بنتي. Ils savent pas qu'ils sont morts. Cette tempête me fait mal.